النهاردة معادنا مع أكلة طعمها هياخدكم من أول قطمة، طعم بيدوب في البق ومش هتقدروا تقاوموه. جهزوا نفسكم الأكلة هتخطف قلوبكم، فيلا بينا ندوق دفء التاريخ في الحلقة الثالثة من حكاية أكلة. في القرن ال19 اتولدت أكلتنا في الريف البريطاني. كانوا بيربوا الغنم وبيستخدموا اللحم بتاعه في أكلات لذيذة، ولكن كان في قطع بتفضل تكون شكلها مش مظبوط أو جنب العظم، فقرروا يعملوا طريقة اقتصادية تخليهم ما يهدروش اللحمة الباقية، واستقروا انهم يجمعوا كل القطع دي ويفرموها ويعملوا بيها طبق لذيذ كوجبة ليهم سعرها مش غالي للطبقة العاملة. وعملوا شيبرد باي وسموها بفطيرة الراعي عشان تبقى تقليد للقرية بتاعتهم اللي قايمة على رعاية الغنم، ودمجوا معاها البطاطس كمكون أساسي عشان يطلعوا في الآخر بطبق لقبوه الصحف البريطانية بتراث الريف البريطاني، ذات الطابع المنزلي الدافئ والبسيط اللي بيغمرك مذاقه من أول قطمة بالدفء وحنان الأم في الشتاء قارس البرودة. ويرتقي الطبق بعد كده لمائدة المطاعم المشهورة، ويقرر شيف في أحد المطاعم إنه يعمل نسخة تانية باللحم البقري ويسميها كوتج باي، ويضيف للحمة المفرومة مشروم وخضار مختلف، والطبقين أحلى من بعض. أسيبكم أنا بقى تخترعوا وصفتكم اللذيذة بنكهات وخضار مختلف، وما تنسوش توروني إبداعكم.